هاي عليك. اه. شنو هاي؟ مطعم. مطعم. هذه الدائرة الراقي. وهذه الماكلة هنا صوروها. ايه اللي هي كان قلت لك تقدر تحب تقاري هنا وتروح تاكل في هذاك المطعم. فهمت؟ تحب تقاري هنا وتروح تاكل في المطعم هذا او غير هنا. ها هو ماهوش بعيد كاع. زيد براك. C'est bon c'est bon. قبلها قبلها. رايح. C'est bon, c'est bon. انت ما عندك تحرك بيه. عندها. انا هاي تصور قالت لك 12 دقيقة هكا كليكي كاع stockage خودي كاع circule على جال طريق وحدة هنايا. كان نخرب بي كاين كان نخرب بي هنا كان الشجرة. كاين هنا طاسة مكان الشجرة طاري هنا. وهنا واش كاين؟ كان قالت مع الشجرة يا سيد. هاي خلاص نروح لهنا قدام l'hôtel.